ارفع ايدك وعلي، ارفع ايدك وعلي، ارفع ايدك وعلي. خلقنا نعيش بذل، خلقنا نعيش بحرية. وعب الدشكا يا ابو حسين، وعب الدشكا يا ابو حسين. واطلع يا قمرنا وطل، اطلع يا قمرنا وطل، وضوء الضفة الغربية. فلسطين اليوم تنتفض مرة أخرى بمناسبة يوم الأرض الفلسطيني، وتعلن أيام الغضب مرة أخرى، وتقول أيضا بأن القدس عاصمة فلسطين الأبدية وستبقى عاصمة فلسطين الأبدية، وأن هذه الأرض، الأرض الطاهرة، هي أرض فلسطين الأرضية. والنعم والنعمتين. هذا اليوم هو يوم سالت دماء الشباب الفلسطيني في عام 1976، وهذا اليوم لإحياء هذه الذكرى من أجل إيصالها لكل العالم ولترامب ولدول أوروبا وللأمريكان بأن فلسطين للشعب الفلسطيني وبأن القدس عاصمة الشعب الفلسطيني إن شاء الله. اليوم نحيي هذا اليوم بأن نقف للمطالبة باسترداد جثامينهم للحصول على حقهم في أن يدفنوا بكرامة في تراب الوطن، وفي أن يعودوا إلى أهاليهم ويستحقوا تشييعا يليق بهم. ونتنياهو يا جبان، ونتنياهو يا جبان. هناك شوف لو سمحتوا ارجعوا لورا. بتروح لهناك بعد، لبعد، لتحت، لتحت، لتحت اكثر. ارجع لورا لو سمحتوا، ارجعوا لورا. وجه ندائي الأخير إليكم بأن تجعلوا البكاء في كل دار، وأن تدفنوا القتلى تحت كل جدار بإذن الله. سنعود إن شاء الله بالقريب العاجل إلى فلسطين، أرضنا أرض الأجداد والآباء إن شاء الله. أجلنا نتضامن مع الشعب هنا، مع الشعب إن شاء الله لوطننا، نرجع لوطننا إن شاء الله بالقريب العاجل إن شاء الله. وإن شاء الله اليهود ما لهمش وطن، إن شاء الله ينزاحوا من فلسطين كلها إن شاء الله. إن شاء الله حتكون هذه مسيرة العودة، وإن شاء الله إنها حتكون هي المسيرة الكبرى في جميع أرض فلسطين، وإن شاء الله حنرجع لغصب أنف اليهود، غصب عن أنف اليهود إن شاء الله حنرجع. على الأساس إحنا من سلمة، أرضنا أرض سلمة، وإن شاء الله حنرجع لها، وإن شاء الله حندخل القدس إن شاء الله آمنين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله إنها تكون انتصار قوي إن شاء الله، إن شاء الله حننتصر عليهم بإذن الله، والنصر دائما للمسلمين. احنا رغم الحصار اللي بيننا وبين اليهود، احنا قاعدين عند جناب الحدوديه قدام اليهود وجه بوجه، احنا ما بنخاف، احنا بدنا شعب، احنا شعب الجبارين، احنا بدنا بلادنا، احنا مش لك بدنا بلادنا، معي القدس مضوا عليها واحنا مش داريين، احنا بدنا بلادنا، احنا رغم اليهود هي جند قدام بتطلع علينا واحنا بنطلع في شبابنا قدام، كل الشباب كليتهم حوالينا بتطلعوا، ما احنا خايفين منكم، ما احنا خايفين من سلاحكم، من طيرانكم، مش خايفين من اي شيء، خايفين نرجع بلادنا، بلاد 48، احنا لنا بلاد غاد، معي القدس مضوا عليها واخذوها، تضل بلادنا كمان احنا بدنا اياها، بدنا يموتوا فدا اولادنا فداهم، اولادنا فدا فدا القدس كله، احنا مش خايفين، احنا مش رغم الحصار، لا احنا شايفين شوف كيف شبابنا، شبابنا، احنا اولادنا ماتوا، بناتنا جرحى، دمرنا، والحمد لله رغم كل هذا احنا صامدين، واحنا نرجع، لازم نرجع على نرجع على القدس ونصلي في القدس.